Personnel، ما عند حتى شي واحد الحق يهضر معاك. Donc ما تبقاوش تحشموا وتخليو الناس يعفطوا عليكم، حيت كاين شي ناس اللي مراض وكيشوفوا ديك الظرافه ديالك وديك الحشمة وداك الادب ديالك كيشوفوك كنقطه ضعف. وكاين فرق كبير ما بين الانسان اللي مؤدب والانسان اللي كيحترم، وما بين الانسان اللي ضعيف في الشخصية اللي ما يقدرش يدافع على راسو. Donc تقدروا تدافعوا. علاش كتولدوا دغيا مع ناس اللي يلاه تعرفتوا عليهم؟ بعدا راه واخا تكون كتعرف شي واحد لمدة ديال السنين، راه العلاقة اللي كتكون بيناتكم وكل واحد عايش في دار ماشي هي العلاقة بتاتا اللي كتكون بيناتكم فاش كتجمعوا تحت سقف واحد. هذيك المحاكاة ديال كل نهار كتقدر ترجع انسان اللي كان كيبان لك زوين وظريف وكتشوفي في حياتك الوحش. عافاكم، الاولاد راه مسؤولية كبيره، والولاد ما عمرهم ما كانوا وسيلة باش تصلحي علاقتك مع شي واحد. الا كانت العلاقة بين un couple اصلا متوتره، فهذيك البيئة غير صالحه باش تجيبوا فيها un bébé اللي خلص مسكين اخطاء ما داروهمش. هذا فيديو vraiment me tient à cœur. بغيت نهضر مع البنات اللي باقيين صغار، اللي 15 16، اللي teenagers. بغيت نقول لكم كلشي غادي يكون مزيان، ما تكونوش حزينين، ما تضيعوش حياتكم، ما تمشيوش مع.